مع أزمة الوقود التي تضرب محافظة ديالى تحديدا في قضاء المقدادية، وهناك سنجد الطوابير، طوابير من السيارات تمتد إلى مئات الأمتار أمام محطات التعبئة. هذا سعر البنزين على محطة شهربان المقدادية. هاي محطة المقدادية، هاي محطة المقدادية. شوف السعر وين ضارب. شوف السعر وين.